صعيبة لأنها مع الفريق مستوى كبير، فلازم حصلنا على فهي مستحقة. ما بديناش بشكل كما نتمنى، أنه نظن بأن التقنية ديال فريق الفتح الرباطي سيطرت على المقابلة. رجعنا في المقابلة قبل الشوط الأول، كانت البداية ديال الشوط الثاني في المستوى. الخطأ اللي ارتكبه اللاعب عطى كرة لل adversaire، مع التقنية ديال اللاعبين كتبان التركيزات، فكنظن اللاعبين كانوا تقنية في المستوى. من بعد حاولنا باش نرجعوا النتيجة ولكن ما تمكناش، لأن الخطوط ديال الفتح، جميع الخطوط كانت في المستوى كبير، ولكن ملي كتلعب الدفاع نقص ديال اللاعبين الاصليين، فكنظن ان عانينا بشكل كبير امام اللاعبين في المستوى، فالانتصار ديال الفتح فهو مستحق. الفريق كما قلت لكم عنده لاعبين في المستوى، كيكون عندك لاعبين في المستوى كيديروا la différence. هنيئا لفريق الفتح الرباطي، باقي المقابلة ديال الاياب نحاولوا نتداركوا الموقف. كما قلت لكم، واخا تكون عندك 9 ديال النقاط في هذه المجموعة فما كتظنش التأهيل. حنا بالنسبة لنا فريق اللي كان كيعاني في ذاك البطولة في كاس الاتحاد الافريقي، كذلك كانوا لاعبين اللي كانوا معنا اليوم في ال banc de touche دايروا معنا في اللائحة ديال المغادرة. اللاعب هشام اللي كنا طولنا التجديد ديالو من جديد، كذلك ديال المنصوري، لاعبين اللي لعبوا جميع المقابلات.